المفروض آلية تمشي، ما لي شغل بالاشخاص، الاشخاص هذا شكل اداري بعينك انت توجه المفروض. نعم. بس روتين ممل. هذا الروتين حكومي نقدر نسميه كل وزارات الدوله. يعني لاحظنا هذا الشيء. الخميس اخر دوام تعطيني تعالوا اخذوا كتب التفرغات حق اللاعبين ما يستلمون، ويوم السبت بيسافرون. وين اروح استلم دوام؟ كل اكثرهم قال ما اروح اتفنش، من بيردني بعدين؟ صحيح. عرفت؟ بالنسبه للمنشآت انا بس يعني انا وايد متشائم صراحه، يعني ما اشوف احنا والله ككويتيين دارسين وشايفين وطالعين ما تطورنا حتى لاي مستوى منشأة مثل برا. يعني مثل ما تفضل ابو ناصر على مجمع الالعاب بالنادي العربي، شيء والله مزري فعلا. الارضيه اكو منها كذي صايره مموجه، احنا مستفيدين منها ترى اكثر شيء بالشقق. طلع لنا كذا شقه قاعد نوفر نسكن المدربين او اللاعبين. هذا شيء ثاني. تعال شوف الحين اليوم جمهور النادي العربي او القادسيه، هذا ملعبك بس. ساد ويمبلدون تدرون انتم ما في وش حلوه هدوه عشان يسوون واحد ثاني وغيره وغيره. ايش فينا؟ شنو قاصرنا؟ صحيح. عقول عندنا، فلوس عندنا، شباب والله يشتغلون شحليلهم ما فيهم شيء. غيروا ملعبنا من اي سنه بس انتهى عمره الافتراضي، انتهى. مشكله تبي تدخلنا تسوي لنا استاد مثل جابر، استاد جابر اللي للحين ما استفدنا منه، ولا بتسوي مثل مجمع شو اسمه اللي ما بيسوي؟ حرام حرام، هذا ما حد قاعد حاسبه. واحمد اللي بتتكلم عن الملاعب، يعني احنا بعد لا نكون يعني قاسين على الكويت. ترى في برا بعد حتى يعني الدوريات المعروفه يعني في ملاعب ترى سيئه. يعني احنا بنتكلم عن ملعب الجوهره مثلا، منشأة ممتازة، ترى ملعب أرضية سيئة. لا ما أتكلم عن الأرضية، عفوا أنا أتكلم كمنشأة كلها. يعني أقل شيء والله سوري يعني أطلع شوية برا، يكلمني واحد من جمهور نادي القادسية يقول لي توبة بعد ما أروح، يقول مودي معاي ولده صغير تكرم يعني بغى زي الناس على قولتهم نادي القادسية، يقول ما في درت، يقول كان اودي مجمع سلطان مركز سلطان عشان بس يقضي صبي صغيره. وين دور النادي في اداره في صرف الصيانه للنادي؟ صح. يعني احنا صراحه بالهيئه يعني اسمع زين وشفت من انديه ان مقصرين في الصيانه، تعطيه مبلغ 60,000 يصرف لك 12,000 والباقي حلو. هذه خوش كلمه يغلها على بنود ثانيه. حتى مدرجكم مدرج النادي العربي، انا من اسبوع مدرج النادي العربي انا رايح مع عبد الرحمن، انصدمت اول مره ادخل النادي العربي المدرج مكسر. ابو احمد شلون يقعدون على هالمدرجات هذه؟ شفت احد الانديه ما خاف يزعلون علينا، كانت لعبه العربي، شفت يمكن دزوه باليوتيوب ليش ياسه والوسخ تكرم والقواطي ولا طيب هذا اعمال نظافه نظفوا يا النادي العربي ولا غيره، يا الجمهور بيقعد شيء والله. اذا ما اخذت سياده او شيء يعني فرشه تحت ما لقيت قال وين دور النادي من الصيانه؟ صحيح. انا وين دور الهيئه ما تحاسب النادي؟ صح تعال حاسب. لا انا بقول لك شيء ابو عزيز، في استاد هذه هي اذا احنا كل المنصه الرئيسيه روحه ما راح تمشي اذا مو الكل يتعاون. مثل ما انت تبي لازم تاخذ، انت تعطي لازم تحاسب. صح. انت ما قاعد تحاسب، انت تعطي ما تحاسب. هاي عندنا. ابو عزيز لما اقول لك المنشآت قديمه، يعني اليوم اذا اعطيك ارض 400 متر تبني بيت ايش كبره وش حلوه وشقق وحوش ساقط، قبل ماكو شيء، قبل 1000 متر شطوله سقف شطوله بنكه. يعني تطور البناء، انا هذا قصدي. اليوم المنصه الرئيسيه للنادي العربي تكرم فيها دوره مياه واحده، هذا بعد انا مو مشكلتي. خلي اليوم اللي تصير لعبه ولعبه قويه تدري شنو تدوس عليها ما تشتهي تروح اداره قريبه. إدارة المنصة بس أصلا إدارة المنصة ما كلها واحد يعني ما كلها دورة يعني واحدة اللي ما تقدر حتى هذه يعني من عيوب المشاهد. وما ألومكم أنتم، يعني أنا قصدي تبي رياضة ابدي من الأساس من العرض يعني صلح كل شيء صلح كل شيء. هذا اللي قلنا ساعة وقف ابني صح. ابني من الصفر وانتم الله يعينكم يعني طبق قوانين عدل بعدين هم ماشيين ضمن الميزانيات. من قال لك انهم ماشيين بعدين يعني روح عدل مع القوانين الدولية ما دولية، هذه اللي كلها خرطي. انت طبق قوانينك عدل انت داخل ديرتك، بعدين يحلها 1000 حلال. كل شيء يمشي اذا مشيت صح راح يجونك يعني نمشي زين بالمباني الزينه طبعا. اذا عندك منشآت وعندك ناس يشتغلون صح انت قاعد تمشي صح طبعا تمشي. انا تدري ليش اقول لك صح؟ ممكن انا اتفق معك بالراي،
يعيشك الجو الاحترافي للاعب. نعم. لأن كذي انت راح يصير مبدا ثواب وعقاب، راح تدش بوايد امور راح تعطيك الهيبه انك لاعب. يعني في الدوريات بالضبط. الخليجيه بالضبط. يعطونك الابر هذه ان انت محترف زياده عن اللزوم، انت تهتم بنفسك، تهتم بعقدك، تهتم في ناديك، تغير وياك الحسبه. ولا ايش رايك بعزيز؟ بعزيز ترى رايح راد ويا الاقوال. ذكرك بالادب رايح نفس راد ويا- الفيلم مليناه. لا اقول ودنا نقمض نفتح كل شيء متعدل، ودنا بقانون، ودنا باحتراف، يا ودنا ريت. بمنشأة، إن شاء ودنا ان ما شاء الله في. ان شاء الله. لين احنا متى احنا نقول كان ودنا؟ زين تتفائل ابو ناصر بس شوي. منو؟ كل شيء والله إحنا الكلام السليم، متفائلين. الكلام إيه. الحلو. اقول احنا متفائلين، العمر وصل 50 واحنا ما شفنا شيء. شباب تو. زين دام انه والله الحكي وياكم اقسم بالله انا توني التفت على الساعه لقيتها يعني دخلنا نعم. صب عزيز خلاص ترى. ايه ترى بعد تو ناس انا ذا وايد الفيل. اصغركم كنا نتوقع. صدقنا ها بالصدفه ثلاثتنا بس نايمين بس الظهر. اي منو؟ كلنا ثلاثتنا اليوم ونايمين الظهر. انا كلش مو نايم. كلش والله. انت نمت عنه. انا نفتحكم هذا يا حجي اللي نام عنه. لا. انا قاعد على البرنامج على طول. باقي ساعتين على مدفع الافطار. أي بس ما عندكم كلمه اخيره ولا؟ والله انا مستخدمة عندي بعد؟ اليوم تشرفنا في الهيئه العامه للشباب والرياضه تحت رعايه صح الموضوع انا نسيته. سمو ولي العهد. إيه. اليوم شيخ نواف الأحمد الجابر الصباح بحضوره وتكريم اللاعبين اللاعبين المنتخبات الوطنية واللاعبين الأندية الرياضية المميزين. اليوم كان احتفالية صراحة كانت مميزة للهيئة العامة للشباب والرياضة. وجود سمو ولي العهد يعني لما تشوفه يعني مشارك لأبناء شباب الرياض الكويتي المميز اللي حقق إنجازات لدولة الكويت ورفع اسم دولة الكويت عالي. والحقيقة كانت يعني لفتة أبوية صراحة من سموه، وإحنا سعداء صراحة بتكريم هؤلاء اللاعبين المميزين ومطالبتهم طبعا بالاستمرار في الإنجاز. فحضوره كان صراحة أثرج صدور الحضور، وكان يعني ما شاء الله عليهم لاعبين رياضيين الكل يبي يصور مع سمو الله الحمد. يعني عطى من وقته صراحة لأبناء اللاعبين، وكان حفل الصراحة يشكرون عليه، خصوصا معالي وزير الإعلام وزير الدولة شؤون الشباب الشيخ سلمان الحمود الصباح، ورئيس مجلس إدارة الهيئة العامة للشباب والرياضة والمدير العام الشيخ أحمد المنصور الأحمد الصباح. صراحة كانوا لهم دور في هذا اليوم تكريم اللاعبين المميزين صراحة. والتكريم يعني كان مميز سواء يعني في حضور اللاعبين يعني جميع الأندية والاتحادات كانت موجودة، وشفنا الأسرة الرياضية متواجدة والله الحمد. والحمد لله أن نتمنى نشوف لاعبينا ان شاء الله دائما في المراكز المتقدمه ان شاء الله. انت تسولف على المستانس، احب تكريم، احب تميز، إيه. احب لما تطيش يقول لي زين ابتسم، قاعد يقول لك المنشاه تعبانه ريال مو قادر يروح يقضي حاجه، يقول لك ابتسم، شو ابتسم له؟ هذه الاخبار اللي تبتسم صراحه. انا حتى يعني ودي اسال تصدق. ابو عبد العزيز شلون تم اختيار اللاعبين؟ في بعض لهم اللاعبين آلية عادي كانوا ترى. مشاركين بالخارج يعني في اللي معسكرات. حققوا طبعا يعني المراكز المتقدمه على سواء جميع الالعاب ها؟ سواء بالانديه او بالاتحادات. جميع الألعاب. جميع الالعاب. جميع الالعاب حلو. اكيد. يعني كان عدد كبير يعني والله الحمد. يعني لما قلت لك خذينا من وقت سموه يعني في التكريم، لدليل ان في الاخوان اللي قاموا بتنظيم الحفل. نعم. يعني كانت اتحادات يمكن 5 اتحادات كانوا مع بعض. نعم. يعني وقت سموه يعني ثمين صراحه. صحيح. يعني انه بيطلع كل لاعب بيسلم لا، وياخذ مجموعة وقت. ياخذهم. فكانت مجاميع مجموعة يعني اتحادات أذكر. معينه 3-4 اتحادات 3-4 انديه مع بعض، فكان مجزء. والحمد لله الكل خذ مع سموه يعني الصوره. والحمد لله كان ايضا تكريم لقياديين يعني شخصيات رياضيه مميزه كانت. وانتم مشكورين بعد على هذا الجانب، يعني من خلال ما نسيتوا اللاعبين ما نسيتوا الانديه من خلال تكريمكم. والله تعودنا عليكم هذا طبعا التكريم دائما يعني في كل سنه الهيئه العامه للشباب والرياضه تقوم بتكريم اللاعبين المميزين. صح. وهذا دعم من الهيئه والدوله طبعا في يعني تحفيز اللاعبين يعني تحقيق مراكز متقدمه في المشاركات الخارجيه. يعني خصوصا احنا شفنا لاعبين يعني مميزين كانوا في الالعاب الاسيويه والبطولات العربيه والعالميه طبعا والاولمبيه ايضا اللي شفناها في
الآونة الأخيرة. لا الحمد يعني كان تكريم مميز وسعداء احنا ك يعني اعضاء مجلس اداره كنا في هذا التكريم، طالما نشوف لاعبيننا مستانسين بهالتكريم. وجود سمو ولي العهد في هذا التكريم كافي. هذا طبعا راح يعطي دافع للاعبين ان شاء الله لتحقيق المراكز المتقدمه ان شاء الله. زين طلعنا بريج حلو. كابتن بدر بريج حلو لنا هني، كابتن بدر دريع عرفت كلها اي الحمد لله. كل شكر لك يا كابتن بدر دريع صراحه، يعني كنت يعني ثري في الحلقه وكانت روحاتك جميله بالنسبه والله الجميع ما قصر. امانه اول شيء اعذروني الاخوان المشاهدين اذا كنت انفعلت شويه او هاي من حرقت ما بداخلي على ديرتي على الرياضه اللي احنا عشناها. انا أحب أقول بس نقطتين باختصار إن شاء الله. أتمنى وأرجو من أخواننا أعضاء مجلس الأمة ورئيس مجلس الأمة الأخ أبو علي كونه رياضي والأخوان الرياضيين، وكذلك من الحكومة ممثلة في وزير الإعلام الرياضي المحنك، أن يلتفتون حق الرياضة شوية. نتمنى ونرجو أن يلتفتون حق الشباب الرياضي، شنو يبي الشباب الرياضي. وكذلك أنا متفائل بالمرحلة الجاية بالهيئة العامة للشباب الرياضة، لأن فيها ناس الحين رياضيين أمثال أبو عزيز، مو كونه يمي ممكن بالإدارة هو على دكتور خليفة على رياضي ما يحضر لي الحين. أنا حاجيك على كمجلس، وكذلك على الجهاز الفني داخل المجلس الإدارة الشيخ أحمد المنصور، كذلك الدكتور جاسم الهويدي وأحمد الخزعل، وعندنا الدكتور حمود فليطح، كلهم رياضيين. ليش هذا ما يجتمعون؟ سووا اجتماعات، قعدوا شوفوا ناقشوا طلعوا بنتيجة حق الرياضة. كلكم رياضيين، ليش كل واحد يشتغل الهيئة بصوب، المجلس بصوب، هذا بصوب؟ نتمنى والله نضم صوتنا الى صوتك، نتمنى ان شاء الله تعاون موجود ان شاء الله ان شاء الله. استاذ فؤاد المزيدي ايش رايك كلمه اخيره حلوه سريعه منك؟ والله اولا انا احب اشكركم واشكر قناه سكوب على استضافتنا، وامنيات نتمنى اول شيء يعني لا بعد لا اروح على منشات ما منشات، اتمنى اول شيء فريقنا يتوفق، فريق المنتخب الاول كرة القدم ان شاء الله يرد رافع الراس. نتمنى لفرقنا الرياضية كلها توصل لمستوياتها اللي يطلع. احنا مع الاسف قاعد ننزل بجميع الالعاب. وشيء ثاني اتمنى يعني امنية خاصة حق نادي وفريقي بنادي العربي، واقول حق لاعبينا يعني لا تاخذكم الفرحة وايد بالفوز بكاس سمو ولي العهد، ترى وراكم الدوري واليوم انتم متصدرين، نبيكم رجاء تحافظون على المستوى، وان شاء الله كاس صاحب السمو هم جاي، وخلي تزيد الفرحه، يستاهلون جمهور النادي العربي نفرحهم. اذا نازلين مستويات فرق ثانيه ان شاء الله فريق القدم يعوض هذه ومشكورين انتم ما قصرتوا. نعم. الله يسلمك. ناصر عندك كلمه؟ لا والله كذي وصلنا لنهايه الحلقه. بس ناصر بس بقول كلمه حق متى ما قلتوا لنا اول شيء متى التكريم الجاي مال معلول؟ ما ندري. 17 واحد. عبد الرحمن يمكن انا شويه اليوم يمكن شفت بدر متحامل وايد على الاتحاد، وبالعكس ترى بدر احنا لما نشوف النادي العربي ينافس على البطوله ونادي الكويت ينافس على البطوله والقادسيه والسالميه وكاظم وجميع الانديه، بالعكس. وترى اكون صريح وياك، يعني انا من الناس اللي محب للنادي العربي، لما نشوف الجمهور العربي ساند فريقه سواء يعني متصدر ولا في يعني يكون في مستوى اقل من يعني اللي دائما يطمح له النادي العربي، نشوف يعني جمهور العربي جمهور يعني وفي صراحه. شفنا مؤازرته جمهور العربي باختصار ما له مثيل، بس ما له مثيل. هذا الجمهور العربي لا تقول وجود العربي في المنافسه يعطي شيء الكثير للكره الكويتيه. الف شكر للكابتن علي مروي عضو مجلس اداره الهيئه العامه للشباب والرياضه، وكذلك شكر موصول للكابتن بدر دريع عضو مجلس اداره النادي العربي السابق المتحامل وايد اليوم. كذلك الشكر موصول للسيد فؤاد المزيدي عضو مجلس اداره النادي العربي. الشكر لك عبد الرحمن كذلك مشاركتك في الحلقه.
مو ناسيك، بنروح نتعشى بعد الحلقه. ادري فيك قاعد طالعني معصب، عرف يعني عشان لا نتاخر. وين المطعم؟ يلا كله ساعة المباركة والله ساعة المباركة، يا ريت يا ريت تشرفونا. اي عبد الرحمن نصور صوره جماعيه وننزلها بالانستغرام عندك، حطوا لي الانستغرام مال عبد الرحمن خلي الكل يعرفه. مشاهدينا مشكورين على متابعتكم لحلقتنا اليوم، تابعونا يوم الاثنين القادم. بتقول شيء؟ اي ونشكر طاقم العمل ونشكر مكتبنا في الامارات على عمله صراحه والتقارير اللي جهز لنا اياها اليوم. وكذلك نشكر بسمه، عياده بسمه الاستشاريه لطب الاسنان اللي سووا لك اسنانك، خلوني اليوم انا ما اضحك انت بروحك تضحك. نقول لكم مشاهدينا تصبحون على خير، مع السلامه.